هل يوجد علاقة بين الدين والاقتصاد؟ معكم دكتور وجيه السيد البنا، ونحاول الإجابة على هذا التساؤل. العلاقة بين الدين والاقتصاد سؤال يتداول كثيرا في أقسام الاقتصاد بالجامعات، وللإجابة على هذا التساؤل نطرح بعض التساؤلات ويحكم المستمع الكريم. لماذا على سبيل المثال العديد من الهندوس وبعض الطوائف البوذية مثلا لا يأكلون لحم البقر؟ هل لكون لحم البقر الأعلى سعرا أم بدافع من عقائد لديهم؟ وكذلك لماذا هناك الكثير من الأفراد يمتنعون عن أكل بعض المأكولات كلحم الخنزير أو المشروبات الكحولية؟ هل بدافع قانون العرض والطلب، أو أن هذه السلع مرتفعة الثمن، أم بوازع من معتقداتهم؟ طبعا بوازع من معتقداتهم. قد يقول قائل إن السعي لمكافحة الجوع والفقر والمرض والبطالة والتضخم إلى آخره هي أمور بديهية لا تحتاج إلى استيراد قيم من خارج علم الاقتصاد. صحيح إن وجود فقر أو جوع أو مرض أو بطالة أو تضخم إلى آخره في بلد معين هو حقيقة موضوعية يمكن إثباتها أو نفيها دون تبني قيم، ولكن السعي لإزالة هذه الظواهر السيئة من الاقتصاد أو كذلك طريقة السعي لإزالة هذه الظواهر يحتاج إلى استيراد قيم من الخارج أو من خارج علم الاقتصاد، بدليل أن هناك ديانات غير الإسلام من يقول إن الفقر والجوع وتعذيب الجسد عموما أمر مرغوب فيه للارتقاء الروحي للإنسان. وطبعا في ظل مثل هذه القيم يمكن أن نستنتج أفضلية عدم السعي لإزالة هذه الظواهر السلبية مثل الفقر والجوع والمرض. ولذلك أوجه هذا التساؤل للاقتصاديين: كيف يحدد الإنسان المنفعة أو المنتجات النافعة دون أن يحتكم للقيم والعقائد؟ أو بمعنى آخر، كيف نستطيع الإجابة على التساؤلات الثلاثة الرئيسة في علم الاقتصاد؟ ماذا ننتج، وكيف ننتج، ولمن ننتج، دون أن نحتكم للقيم والعقائد؟ ولذلك نقول إن الدين يتناول معتقدات الناس وسلوكهم، والنشاط الاقتصادي هو جانب من هذا السلوك البشري الذي يتأثر بدوره بهذه المعتقدات، وبالتالي فإن وجود نظام اقتصادي يقوم على مبادئ دينية ليس مستغربا. وكون علم الاقتصاد هو علم اجتماعي، فمعروف أن العلوم الاجتماعية بصفة عامة تتأثر بعادات الناس ومعتقداتهم. وأخيرا، إذا كنا نؤمن بأن الدين الإسلامي جاء لإصلاح الدنيا والآخرة، فعلينا أن نؤمن كذلك أن هناك علاقة بين الدين والاقتصاد. وإذا كان الاقتصاديون المسلمون لم يؤسسوا إلى الآن علم اقتصاد يرتكز إلى الإسلام في كل جوانبه، فإن علينا إكمال هذه الرسالة وإنشاء هذا العلم بدلا من أن ننكر العلاقة بين الدين والاقتصاد. شكرا لكم، وأنتظر آراءكم في التعليقات.